سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم بروف اس في تي. الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا تصحيح الجهوي ديال 2015 بطبيعه الحال الخاص بماده علوم حياه والارض، وغادي نركزوا دائما على درس المناعه، وغادي نشوفوا ليكزيرسيس الثاني الخاص بلو ريزونمون سيانتيفيك. Alors, ناخدو l'exercice numéro 2. هنايا تيقول لك احمد jouait dans la rue avec les voisins. Il s'est blessé au genou. Donc احمد كيلعب مع الاصدقاء ديالو الجيران ديالو ووقع ليه واحد الجرح في الجنو ديالو. Il n'a donné aucune importance à sa blessure. ما عطاها حتى شي اهميه. Quelques jours plus tard, la plaie gonfle. لكن من بعد ايام هذاك الجرح وقع ليه واحد لو gonflement يعني انتفاخ. Et le pus se forme او تقيح. Le schéma ci-contre présente l'inflammation locale de la blessure. Donc هاد الشيما هادي كتبين لينا هاد الانفلاماسيون هاد الالتهاب اللي وقع لينا او نيفو ديال هاد الجرح هذا او نيفو ديال هاد لا بليسيور. اول حاجه تنديرو دائما قبل الاجابه على الاسئله هو استخراج الكلمات المفتاحيه او بيان لي موكلي ديال لي نونسي. سي موكلي هاد لي موكلي تيساعدوك باش انك تجاوب على الاسئله بكل سهوله وكذلك بتدقيق. بالنسبه لي موكلي اللي عندنا في هاد لي نونسي عندنا هنايا بليسيور اللي هو الجرح، وعندكم كذلك انفلاماسيون اللي كتوقع دائما في حاله ديال الجرح، وبالتالي لي دو موكلي اللي عندكم الاولين هما البليسيور اي الانفلاماسيون. دونك اول حاجه فاش تسمى انفلاماسيون ou bien la réponse inflammatoire تنهضروا على ليميونيتي ناتوريل. دونك هذه اول حاجه. ثانيا عندك هنايا plus tard la plaie gonfle. دونك هذاك الجرح و بيان ديك لا بلي اشنو وقع ليها سي غونفلي، وقع لينا واحد لو غونفلمون انتفاخ، وهذا الانتفاخ حتى هو احد الكلمات المفتاحيه. علاش؟ لانه ذكرنا ديجا في الدرس باللي في حاله ديال واحد لانفلاماسيون لوكال، في حاله ديال واحد الجرح او بيان لا بلي تيكونوا عندنا دي سامبتوم، تيظهروا علينا دي سامبتوم. من بين هاد الاعراض كنلقاو سو غونفلمون. دونك هاد لو غونفلمون سي ان مو كلي اللي خصك حتى نتايا تكون عارفو وتعرف السبب ديال هاد لو غونفلمون. عندكم هنايا 3 كيسيون. بالنسبه للسؤال الاول كيقول كومون اكسبليكيفو لو غونفلمون د لا بلي. دونك فوالا هاد لو غونفلمون غادي يسولكم عليه هنايا وغادي يقول لكم كيفاش كتفسر لينا هاد لو غونفلمون. بو ريبوندر ا سيت كيسيون غادي تستحضر هنايا جميع المعارف اللي عندها علاقه بلو غونفلمون وبلانفلاماسيون. ديجا شفنا في لو كور ملي لو غونفلمون الاصل ديالو كيجي من انتفاخ او بيان من اتساع ديال الشعيرات الدمويه. عطاوكم واحد ليماج، هاد ليماج هادي تتبين لنا هاد الاتساع كيف ما تشوفوا هنايا. عندنا هنا واحد شعيره دمويه اللي داخل ديالها تلقاو كريات حمراء، كنلقاو كريات بيضاء في البلازما، وعندكم كيف ما تلاحظوا واحد الاتساع ديال هاد الشعيرات الدمويه وخروج البلازما كذلك هاد الكريات البيضاء واللي تنسميو هاد لو فينومين ديابيديز. وبالتالي تيخلق لك هنايا واحد لو غونفلمون راه كاتبينها هنا. هاد لو غونفلمون دونك شنو هو الاصل ديالو وبين كيفاش كنفسروه؟ غادي تقول بالنسبه لهاد لو غونفلمون السبب ديالو هو اتساع ديلاتاسيون دو كابيلير سانغان ديال هاد الشعيرات الدمويه، كذلك خروج ديال لو بلازما من هاد الشعيرات الدمويه سي لا سورتي دو بلازما. Donc pour répondre à cette question, غادي نقولوا tout simplement le gonflement est dû aux dilatations du capillaire sanguin et à la sortie du plasma. Nous débat la question numéro 2. Montrer pourquoi la phagocytose est dite non spécifique. Donc هنا غنهضروا على la phagocytose، وكيف ما شفنا ديجا في لو كور بلي la phagocytose دائما كتدخل في الحاله ديال l'inflammation ou bien في l'immunité naturelle non spécifique. Donc la phagocytose فيها 4 فاز غادي نشوفوا في هاد la phagocytose شنو تد هو انه هاد الكريه البيضاء اللي تكون عندنا في الشعيرات الدمويه تتخرج كيبقى ليها انسلال سي لا ديابيديز فيغ هاد لو سيت اللي كيكون فيه الجرح وتيكونوا فيه لي بكتيري ديالنا باغ اكزومبل. اون جينيرال سو سون لي ميكروب، وكتحاول انها تبلع هاد لي ميكروب وتدمرهم. دونك هي تنسميوها لا فاغوسيتوز او بيان البلعمه. دونك لا كيسيون اللي طرحوا هنا قال لك هاد لا فاغوسيتوز علاش سميناها نون سبيسيفيك. ديجا في لو كور ديالكم دونك هاد كيسيون ديال الحفظ في لو كور ديجا شفنا بانه لا فاغوسيتوز كتمكن من انها تهضم لينا وبيان كتمكن من انها تدمر لينا جميع لي ميكروب
sans يعني sans préférence بلا ما تشوف هاد الميكروب اولا هاد الميكروب اولا هاد الميكروب. دونك اي ميكروب كيدخل لهاديك لابلي هاد لا فاغوسيتوز تتحاول انها تقضي عليه بلا ما تميز ما بيناتهم. دونك عليها تنهضروا على لا نون سبيسيفيك. دونك غادي نقولوا بلي لا فاغوسيتوز est dite non spécifique parce qu'elle attaque tous les antigènes. دونك جميع الميكروبات ou bien جميع لي زانتيجين. اي جسم اللي هو غريب كتحاول انه تقضي عليه sans préférence، يعني بلا ما تفضل واحد الميكروب جسم غريب على جسم غريب اخر. Donc on passe à la question 3. Cette propriété des phagocytes se fait en plusieurs étapes. Donc les phagocytes هما هاد les cellules، هما هاد الكريات البيضاء qui vont phagocyter اللي غادي يبلعوا لينا هاد لي بكتيري باغ اكزومبل كنسميوهم لي زانتيجين، يعني بدون تحديد en plusieurs étapes successives. دونك متابعين. السؤال اللي تطرح هنا كلاسي لي سولون ان اوردر كرونولوجيك. دونك قالك هنا غادي نحاول نرتبوهم. ديجا سي اون كيسيون حتى هي ديال الحفظ واللي ديجا نتوما عارفينهم. عندكم هنايا 4 ديال لي فاز: ديجيسيون اللي هي الهضم، انجيسيون اللي هي البلع، اكولمون او الالتصاق فيكساسيون، اي بي روجي دي ريست يعني طرح هذوك البقايا. بالنسبه للمراحل كيف ما تشوفوا من خلال هاد ليماج اللي عندكم هنايا، عندكم هاد الكريه البيضاء اللي كتخرج من شعيرات دمويه سي لا ديابيتيز وكتتجه فيغ هاد لو ميكروب باغ اكزومبل. شنو غتبغي دير؟ اول حاجه هي تلتصق مع الميكروب، وبالتالي اول مرحله سي لاكولمون او بيان لا فيكساسيون. ثاني حاجه هي غادي تبلع هاد الميكروب وغادي تدخلو لداخل ديال الكريه البيضاء اللي تنسميوها انجيستيون. Après, غادي تحاول انها تهضم لينا هاد الميكروب سي لا ديجيستيون et finalement c'est le rejet de reste. Donc اول مرحله سي لاكولمون، ثاني مرحله سي لانجيستيون، ثالث مرحله سي لا ديجيستيون، واخيرا سي لو روجي دي ريست. غالبا هاد لي كيسيون كيتطرحوا وكيتعاودوا في بزاف ديال المحادثات، فلذلك خاصكم نتوما تكونوا كتقنوهم وتكونوا حافظينهم باركور وتحطت لكم في الامتحان او موان كيكونوا عندك النقاط ديالها وكتربحهم بسهوله. ندوزو دابا les questions. Donc عندكم question 4 et 5. Question 4, expliquer les résultats des deux expériences. Donc نفسروا هاد les résultats. عندكم هنايا لا سوري الاولى reste vivante. شنو درنا لهاد لا سوري؟ سيروم. هاد السيروم قلنا بانه كيتواجدوا فيه لي زانتيكور انتي تيتانوس يعني ضد التيتانوس. من بعد درنا لها انجيكسيون دو توكسين تيتانيك، يعني مدخلنا لها واحد لا توكسين تيتانيك. ولكن ما نساوش بلي هاد لا سوري ديجا عندها هاد لي زانتيكور، ومن بين الخاصيات ديال لي زانتيكور انهم عندهم اون ميموار، وبالتالي غادي يقدروا انهم ياتاكيو لينا هاد لي توكسين تيتانيك. وثاني خاصيه عندهم هي لا سبيسيفيسيتي، يعني هاد لي زانتيكور اللي استعملنا انتي تيتانوس هما لي ميم لي ضد هاد لي توكسين تيتانيك، يعني غيتعرفوا لينا على هاد التوكسين تيتانيك حيت كيف حالهم، وبالتالي قادرين انهم ياتاكيو هاد لا توكسين تيتانيك ويخليو لا سوري فيفونت. باغ كونطخ لا سوري نيميرو 2 ماتت علاش؟ حيت دخلنا لها واحد لا توكسين اللي هي جديده. هاد لي زانتيكور ما يقدروش انهم يتعرفوا عليهم، حيت هنايا غادي نكونوا كنهضروا على لا نون سبيسيفيسيتي، يعني ما قادرينش انهم يتعرفوا لنا على لا توكسين جديده اللي هي لا توكسين ديفتيريك، وبالتالي اش غادي يوقع لهاد لا سوري؟ il va mourir. Sinon كون عندنا هنا في هاد لو سيروم انتي ديفتيريك ودرنا لها هاد لا توكسين ديفتيريك، لا سوري كانت غادي تبقى حيه. لكن هنايا خالفنا، وبالتالي ما كتحققش لنا الخاصيه الثانيه ديال لي زانتيكور بان هاد لي زانتيكور سون non spécifique. بالتالي la réponse اللي غادي نقولوا est en reste vivante car on lui a injecté le sérum A qui contient des anticorps anti-tétanos، يعني le même antigène dont il souffre، يعني تعرفوا عليهم. بالنسبة la souris 2 meurt car les anticorps injectés n'attaquent pas ce même antigène، يعني ما يقدروش انهم يتعرفوا لنا توكسين ديفتيريك، وبالتالي غادي يموتوا لنا les souris numéro 2. بالنسبة la question numéro 5, quel est le moyen de défense utilisé dans l'expérience 1؟ عندكم هذه هي l'expérience 1. شنو هو le moyen de défense؟ يعني كيفاش هاد لا سوري 1 حمات نفسها ضد هاد لا توكسين تيتانيك. باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون غنشوفوا شنو حقنا ليها لو سيروم، وقلنا لو سيروم فيه لي زانتيكور انتي تيتانيك. بالتالي كيفاش حمات نفسها؟ عن طريق هاد لي زانتيكور كي فون اتاكي كي فون توي
هاد لا توكسين تيتانيك. وبالتالي غادي نقولوا il s'agit d'une réponse immunitaire spécifique à médiation humorale. علاش humorale؟ حيت هي اللي كيتدخلوا فيها les anticorps. Et finalement عندكم هنايا B expliquer à Ahmed comment se fait la réponse immunitaire. يعني نشوفوا كيفاش كتبقى لنا لا réponse immunitaire en général. هنا غادي تستحضر فقط لو كور ديالك. حنا عارفين بانه في حاله ما دخلينا واحد لو ميكروب للذات ديالنا، الذات ديالنا كدير واحد ردة فعل كنسميوها استجابه. هاد الاستجابه كتسمى استجابه مناعتيه، يعني كتدخل فيها المناعه بوغ اتاكي هذاك لونتيجين، يعني داك الجسم الغريب اللي دخل لو كور ديالك عن طريق 3 ديال المسالك. اول حاجه كتدخلنا هي المناعه الطبيعيه واللي فيها لا فاغوسيتوز بوغ اتاكي هذوك لي زانتيجين. ابري الا ما نجحتش هاد المناعه كتدخلنا المناعه الثانيه اللي هي سبيسيفيك اللي فيها المسلك الخلطي والمسلك الخلوي عن طريق لي زانتيكور اللي كيفرزوهم لي لانفوسيتي ou bien les lymphocytes. Donc une fois l'antigène pénètre dans l'organisme, une réponse immunitaire est donc déclenchée. 3 voies sont possibles dans le cas. Phagocytose كيف ما قلنا اللي هي l'immunité naturelle ou bien l'immunité spécifique عن طريق les lymphocytes B et les lymphocytes T. Donc voilà وصلنا للاخر ديال لا فيديو، سالينا ليكزرسيس. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.